بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ
وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته अल्लाह तबारक व तआला कुल मुसलमानों पर अपना खुसूसी फजल करम फरमाए, तमाम की जायद हाजात को पूरा फरमा कर तमाम को रिज़्क़ हलाल कसीर अता फरमाए, तमाम की परेशानियों को तंदस्तियों को मोहताजियों को दूर फरमाए। अल्लाह औलादों की खुशियाँ अता फरमाए, औलादों के गम से महफूज फरमाए। अल्लाह घर में खुशहाली अता फरमाए। जो इस टाइम काम पे जा रहे हैं, जाने वाले हैं, जा चुके हैं, अल्लाह उन्हें रिज़्क़ हलाल कसीर अता फरमा कर खैर वाफ़ियत से आना जाना नसीब फरमाए।